بدي افهم شو عم يجعك عمي. فقت اليوم من نومي الصبح بكير. ايه. لقيت حالي شي عم يجعني من هون. من وين؟ من هون. ايوه من هون. ايه والله يا ابو العز. طيب جربت لما بتقرفص بتجعك شي؟ والله لسه ما جربت القرفصة يا ابو العز. يلا جرب لي لشوف عمي، جرب لي لشوف. قرفص. طيب. افشاخ. طيب. اي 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 اي، اي والله، اي والله عم تجعني كثير يا عيني عليك. قوم عمي ابو عادل، قوم لقلك، قوم. عرفت شو عم يجعني؟ معلوم عرفت شو عم يجعك، وراح اوصف لك دواء باذن الله راح يجيب لك اجله. كتر خيرك يا ابو العز. هدول الاعشاب رح اوصف لك اياهم عمي ابو عادل. هدول بتغليهم والمساء بتشرب منهم كاسه كبيرة، ولما بتفيق بتشرب كاسه كبيرة كمان، وبتكروع لي وراهم كاستين مي كبار. عالريق؟ عالريق عمي، عالريق. كتر خيرك. خير الله. ان شاء الله معافى. لا والله ما.